عليكم البنات، كنتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير ويلقاكم هذا الفيديو ان شاء الله في احسن الاحوال. حنا بدا كيبرد الحال، غادي نبداو نحتاجو des crèmes hydratantes، ولكن قبل البنات هذا الفيديو غادي نخصصه باش نحدد انواع البشرة و les crèmes hydratantes اللي خصها تاخذ، حيت بزاف ديال الدريات كيجيو عندي لهنا للبارا وكنلقى انهم كياخذوا crème hydratante لا علاقة بالبشره ديالهم، وتيقول لك ما كنتش عارفه او لا حسيت به رطب ليا او لا بزاف د الحوايج. المهم خليكم معايا حتى الاخر ديال الفيديو باش نوريكم الانواع ديال البشرة اللي كاينين، زائد انواع les crèmes hydratantes اللي كل بشره خصها تستعمل. خليكم معايا، غنمشي نجيب les crèmes نحطهم حدايا، واخا ما كاينش بزاف، المهم انا غنوريكم غير مثال مثال من كل حاجة، وانتم ديك الساعة غتبقى الفكرة غادا تدخل دماغكم، باش الا مشيتو للباغا اولا مشيتو la pharmacie نتوما اللي تعطيوه اشنو تاخذوا، ما تبقاوش تخليوهم هما يعطيو لكم، حيت كاين اللي professionnel في ال domaine ديالو وكاين اللي expérimenté وكاين اللي يلاه بادي، يعني يلاه بادي stagiaire ما غاديش يعطيك داكشي اللي ملائم ليك، لحقاش هاد الخدمة راه ماشي دراسة او لا علم او لا لا، هذه par habitude، كتولي عارفه الانسان كل واحد اشنو كيخصو، و une fois غير من الشوفه ديال ال visage ديال la personne او لا le personne كتعرفوا البشرة ديالو اشنو محتاجه. المهم خليكم معايا، انا نحاول نشوف les crèmes اللي عندي نجيبهم نحطهم حدايا ونكملوا الفيديو. ما تمشيو فين، نمشي نجيب les crèmes ونرجع. انا رجعت. المهم انواع البشرة، حنا كنعرفوا انهم كاين ثلاثة الانواع ديال البشره: كاينه البشرة الجافه، كاينه البشرة الدهنيه، وكاينه البشرة المختلطه. هاد ثلاثة الانواع ديال البشرة البنات راه ضروري خصكم تردوا معاهم البال. نبداو في البشرة الجافه اللي كتكون جافة الى جافة جدا. Alors هذيك البشرة اللي كتكون جافة الى جافة جدا كتحتاج ملي تيكون الحال سخون كتحتاج ال crème hydratante، صافي، غير une crème hydratante اللي تكون فحال هكا، كريم بحال هكا، كتكون crème hydratante اللي كتدي ليها l'hydratation مده ديال 24 ساعه، يعني كت hydrater ليها la peau ديالها وكتكون sous forme d'une crème، يعني كتمص وكتبقى ليها وكتعطيها l'hydratation. ملي كيبدا يبرد الحال كتحتاج le baume hydratant. le baume شوية تقل من la crème وعنده واحد الخدمة اخرى اللي حنا بزاف ديال البنات كيجيو كياخذوا وما تيعرفوش انه راه كيليق البشرة جافة الى جافة جدا. يعني انا كنحكر عليها باش ماشي كلشي يبقى يقول لا راه درتو جربتو درتو استعملتو دار ليا، لا، ضروري تيخلي لك بزاف د الزيت في وجهك، ياك كيكثر لك les points noirs، يا كيتحلوا لك المسام، ولكن انت ما راداش البال. اللي بغيت نهضر عليه انا واللي بزاف كيغلطوا فيه اللي هو هذا ديال CeraVe. هذا البنات راه c'est un baume hydratant. هذا البنات راه كديروا كيكون هكا اولا هكا، شفتوه؟ هذا راه baume hydratant. هذا البنات le baume راه كيدار البشرة اللي كتكون جافة الى جافة جدا، يعني البشرة اللي كتقشر، البشرة اللي كتكمش، البشرة اللي فيها واحد الجفاف يعني خايب، واحد الجفاف خايب بزاف، اللي غير كتمسيها بحال هكا كتبدا تحرت دير، كتبدا تفرتت ليك من كثرة القشرة ومن كثرة الجفاف. هذا البنات في البرد كاينين بعض انواع البشرة اللي تيكونوا بحال هكا جافين بزاف، كيديروه ماسك بنهار، كيديروه مرطب، وبالليل كيديروه ماسك، يعني بنهار كترطب به وجهها وبالليل كديروه ماسك، كدير واحد الطبقة اللي هي غليظة لوجهها وكتخليه ماسك كيبقى حتى الصباح، وكتغسل وجهها وكديرو عاوتاني مرطب، ولكن ماشي ديما، هي واحد المدة معينة ما بين ما كتحس بان البشرة ديالها رطابت وما بقاتش كتشربو وكتولي ما كتبقاش البشرة تشرب هاد le baume وكتولي كديرو فحال كريم عادي. كاينه البنات البشرة المختلطه، يعني الى دهنية ودهنيه، هادو بجوجهم كياخذوا نفس انواع les crèmes، يعني خاص la crème تكون fluide، سواء تكون جارية fluide، يعني une fois ديروها تمص ما تسدش لكم المسام، fluide حيت ما كتسدش المسام. هذه بالنسبة للبشره اللي كتكون، نشوف واش عندي بحال هذا léger. كتكون هي normale à mixte، يعني هذا تقدروا ديروا البشرة اللي كتكون مختلطه، عادية المختلطة اولا مختلطة الدهنيه، تقدر تستعمل هذا. علاش؟ حيت هذا فيه des huiles naturelles، زائد انه léger، دغيا كتشربوا البشرة وما تيسدش لينا المسام وما تيخرجش لينا الحبوب، حيت une fois كتسد المسام كتوسخ، ما كتبقاش تتنفس، كتعطينا الحبوب وكيخرج لنا الحبوب في وجهنا، وكنوليو نقولوا اشنو درنا. راه حنا غير من الاستعمال الخاطئ les crèmes ما كنخليوش البشرة ديالنا كتعطي ديك النتيجة اللي حنا بغينا. هذا كيف ما قلت لكم يكون fluide بالنسبة للبشره المختلطة وحتى البشرة الدهنيه. البشرة الدهنية الا كان وجهك بزاف ميدم، بزاف زيتي بزاف، غادا تاخدي des crèmes اللي تكون sous forme d'un gel، تكون مكتوبة فيها gel crème، gel fluide، تكون جيل، يعني جيل ملي تديريه sur place كيشرب وكيعطيك واحد l'effet matifiant للبشره ديالك. جيل ما عنديش انا شي حاجة هنا gel malheureusement، يمكن عندي في الدار شي حاجه، المهم من بعد ونوريها لكم. الا كنتو باغيين نوريكم des crèmes اللي يكونوا في حال شكل الجيل، خليو لي في les commentaires باش ندوي عليهم في الفيديو الجاي. هذا فيما يخص البشرات وانواع البشره. la crème hydratante البنات راه ماشي شي لعبه، صافي غادي نمشي للبارا نقول عافاك عطيني crème hydratante، اي وحده عطاتها ليا غادي نقضي بها. لا، خاصك تاخدي كريم اللي تكون مناسبة لنوع البشرة ديالك. كانت جافة جافة عادي غتاخدي crème hydratante، كانت جافة جدا غتاخدي baume hydratant، كانت مختلطة غادا تاخدي léger، tout ce qui est léger، سواء fluide او لا تكون émulsion، المهم تكون جاريه. كانت دهنية بزاف غتاخدي léger الى جيل، يعني من léger ل gel. كانت دهنية بزاف من léger ل gel. لقيتي fluide تاخدي، لقيتي émulsion تاخديها، لقيتي جيل خديها. هذا فيما يخص البنات انواع البشرة و les crèmes اللي خصكم ديروهم للبشره ديالكم. المهم انا غادي نحاول نتطرق في المواضيع الجايين على كل بشره اشنو تاخذ وكل بشره، ونحط لها les crèmes اللي انا عندي اولا les crèmes اللي كاينين، نحط لكم تصاورهم وتقدروا تاخذوهم. شوفوا راه الاثمنه ديالهم راه البنات ما غاليينش، ما كاينش شي ثمن خيالي باش تشريه. بحال هذا البنات كيدير 113 درهم، هذا 113 درهم سكينين، وواعره هاد la marque. Alors البنات كيف ما قلت لكم هادو des produits اللي ناقصين في الثمن. الا بغيتو خليو ليا في les commentaires باش ندوي لكم على كل واحد بوحدو. تهلاو ليا في ريوسكم، تسناوني فيديو جاي. مع السلامه.